أهلا وسهلا فيكم متابعينا الأعزاء في متابعة لسلسلة التحليل الأساسي. تحدثنا سابقا عن بيانات الفائدة ومؤشر التضخم ومبيعات التجزئة ومعدل البطالة. نستكمل في هذا الفيديو باقي محركات الدولار الأمريكي ببيان وهو تصاريح البناء. تصاريح البناء هي عبارة عن التصاريح التي تصدرها الحكومة لبناء منازل جديدة. يعتبر هذا مقياس ممتاز للنشاط الإنشائي في المستقبل، لأن الحصول على تراخيص بناء له تأثير كبير على الاقتصاد، كما سترتفع مخزونات الصناعات المرتبطة بالبناء كالمرافق والتعدين، ويصبح هناك فرص عمل للعمال. يكون هناك طلب على مشتريات البناء وبالتالي طلب على المنتج المحلي، وبالتالي سترتفع الطلب على عملة البلاد. لنفترض أن الاقتصاد الأمريكي خرج للتو من فترة ركود وسيصدر تقارير تصاريح البناء. إذا كانت التوقعات أعلى من توقعات الأسواق فهذا يدل على أن الاقتصاد بدأ في التعافي وبالتالي سيرتفع الدولار الأمريكي. أما إذا كانت القراءات أقل من توقعات الأسواق سيؤدي ذلك إلى تراجع عملة الدولار، مما يؤدي إلى رفع أصول الملاذات الآمنة كالذهب. البيان الثاني وهو مؤشر ثقة المستهلك أو ما يعرف بالسي بي، يعتبر من المؤشرات الاقتصادية الهامة، حيث يقيس لموقف المستهلكين الأمريكيين من الظروف الاقتصادية الحالية والمستقبلية، بمعنى يحدد لمزاج المستهلك فيما يتعلق بالأوضاع الاقتصادية مدى تفاؤل الناس وتشاؤمهم بشأن الاقتصاد. عندما يتفائل المستهلك فإنه يميل إلى شراء المزيد من السلع والخدمات، مما يتسبب في نشاط الاقتصاد، وبالتالي يترتب عليه زيادة في حجم المبيعات وزيادة في الطلب على المنتج المحلي، وبالتالي زيادة في الطلب على عملة البلاد. انعدام الثقة في وضع الاقتصاد العام يولد حالة من عدم اليقين بشأن الاقتصاد. قراءات أعلى من التوقع تكون إيجابية للدولار الأمريكي، بمعنى هناك تفاؤل تجاه الاقتصاد الأمريكي. قراءات أقل من توقعات الأسواق تكون سلبية لعملة البلاد ويتجه حالها المستثمر للادخار في السندات الحكومية. البيان الثالث وهو الناتج الإجمالي المحلي، هو مؤشر اقتصادي يقيس القيمة الإجمالية لجميع السلع والخدمات التي يتم إنتاجها داخل حدود منطقة جغرافية معينة. وهنا نتحدث عن بيانات الدولار الأمريكي، إذا نتحدث عن الولايات الأمريكية. يتضمن أيضا الناتج الإجمالي المحلي النشاط الإنتاجي للشركات الأجنبية العاملة في هذا البلد. على سبيل الذكر، نشاط إنتاجي لشركة صينية تعمل في أمريكا ستدرج ضمن الناتج الإجمالي المحلي لأمريكا. يعتبر هذا البيان من البيانات التي تؤثر في قرار رؤساء البنوك المركزية حيال أسعار الفائدة، بمعنى ارتفاع الناتج الإجمالي المحلي يجذب الاستثمار الأجنبي وبالتالي زيادة على طلب عملة البلاد. قراءات أعلى من المتوقع تكون إيجابية وداعمة للدولار الأمريكي، وأقل من المتوقع تكون سلبية. المؤشر الرابع وهو مؤشر فيلادلفيا للصناعات التحويلية. يقتصر هذا البيان على رجال الصناعة في ولاية فيلادلفيا، حيث يقيس مستوى نشاط قطاع الأعمال في الولاية. تكمن أهمية هذا المؤشر بأن البنك الاحتياطي الفيدرالي يقوم بنشر بيانات المؤشر قبل أي بيانات اقتصادية أساسية أخرى في القطاع الصناعي. قراءات أعلى من توقعات الأسواق تكون إيجابية وداعمة للدولار الأمريكي، ولكن في الاتجاه الهابط تكون تأثير سلبي للدولار الأمريكي. نستكمل بإذنه تعالى باقي المحركات الدولار الأمريكي إن شاء الله في فيديوهات تالية. أشكركم على حسن وطيب المتابعة، نتمنى التوفيق للجميع.